الفرق بين الحب الطبيعي وبين حب التملك وأيضا ما ينتج عنها الغيرة؟ Okay، خلينا هون نتطرق كمان للتعلق المرضي، لانه هو صراحة في فرق كتير كبير بينه وبين الحب اذا بدنا ناخذهم على مقارنة بيناتهم. يعني الحب هو عبارة عن بتعرفي بتكوني انت بعلاقة مشاعر normal طبيعية. اكيد هو عبارة الحب عن كل شيء مشاعر وروابط هي نابعة بصدق من القلب، وبتكون مبنية على الاسس اللي حكينا عنها اللي هي الاحترام والثقة والمعاملة المنيحه. اكيد طبيعي، وفيها كمان الدعم، بيكون عم يدعم الطرف الاخر وبيكون بده اياه، يعني بيضل عم يشجعه انه هو يطور حاله اكثر. بينما نحكي عن حب التملك او قبلها التعلق المرضي. التعلق المرضي هو بتكون مبني على اساس من الخوف، الخوف من الخسارة ومن الوحدة ومن انه يفقد الطرف الآخر. فهون بيكون بطل اسمه حب، هون صار اسمه تعلق مرضي، راح لموضوع المرض أكتر، وبصير هيدا الشخص.